مرحبا بكم مجددا على قناة شيواتبات الأندلس. اليوم كنقترح لكم باش نحضروا لي بان سويس ديالنا بالكريمه الحلوانيه. غادي نديروهم بالعجينه ديال المسمن، كيجيو هائلين في المنظر ديالهم، مورقين وكاننا استعملنا العجين المورق، وكيجيو لذاذ في المذاق ديالهم بلا ما تلجؤوا للمخبزات وتشريوهم. صوبوهم في المنزل كيجيو هائلين، قدموهم للعائله، انا متاكده غادي يعجبوهم بزاف. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. لهاد الوصفه غادي نحتاجو 500 غرام ديال دقيق الحلويات، الدقيق الابيض، كيس ديال السكر بنكهه الفانيليا، كيس ديال خميره الحلويات، هنا عندي ملعقه ونصف ديال الزيت، زيت المائده، هنا عندي 8 غرام ديال الخبز ديال الخميره ديال الخبز، هنايا ملعقه ونصف ديال الخل الابيض، ملعقه كبيره ديال السكر الخشن، هنا عندي رشه ملح تبقى على حسب الاختيار، هنا عندي 30 غرام ديال الزبده اللي غادي نذوبها لاحقا، ثم هنا عندي 100 غرام ديال الزبده ديال الاكل اللي غادي نديروها نصلحوها للتوراق، و10 سنتيلتر حتى 12 سنتيلتر ديال الزيت المائده اللي حتى هي غادي نصلحوها للتوراق. دو توت لي فاصون بالنسبه للزيت او الزبده منين كيتقاداو لنا كنعاود ثاني نضيفو. ثم هنا عندي الماء الكافي اللي غادي يجمع لنا العجين. غادي ندوزو دابا باش نحضروا الوصفه مع بعض. زليفه بحال هادي كنوضعوا الخميره ديالنا، ثم كنضيفوا لها البعض من الماء، وكنضيفوا لها شويه ديال السكر، وكنخليوها كتفاعل حتى كتذوب مزيان، عاد كنقدروا نستعملوها. دابا غادي نقوموا بعجن المكونات ديالنا. كنديروا هنايا السكر نكهه الفانيليا، هنا راه عندي الملح، كنضيفوا داك الكيس ديال خميره الحلويات، ثم كنضيفوا هنايا الزيت، السكر اللي بقى لنا، الخل، كنضيف الزبده اللي ذوبت، ثم اخير كنضيف الخميره ديالي، وبطبيعه الحال هادشي كله كنجمعوه بالماء كافي اللي غيجمع لنا العجين. تنضيفوا الماء بالتدريج حتى كنحصلوا على عجينه متماسكه ولكن رخوه، ما تكونش قاصحه بزاف بحال العجينه ديال الخبز. غادي نستمر كنعجن اولا كنخدم هذا العجين هذا حتى كنحصلوا على عجينه كتكون ملساء، ونتلاقى بكم بعد ذلك. العجين ديالنا تجمعات، هانتوما شوفوها كي كتكون رخوه، بحال العجينه ديال الرغيف. دابا غادي ناخذوها وغادي نقسموها لكبيرات، غادي ندهنوا يدينا بالزيت، وغادي نقوموا بقسمها هنايا هكا كبيرات صغار، ميكونوش كبار، كبيرات شي بحال هكا. غادي نبقى مستمره بنفس الطريقه حتى نكمل تكوير هاد الكميه كلها اللي عندي ديال العجين، ونتلاقاو بعد ذلك. الكويرات ديالنا اصبحت جاهزه، دهنتها بشويه ديال الزيت، غندير عليها بلاستيك غذائي وغادي نخليها ترتاح لمده 15 دقيقه تقريبا. بالنسبه للعدد ديال الكويرات هنا حصلت على 12 الكويره، حاولوا انكم تحصلوا على رقم مزدوج، اي 10 12 14، لاننا غادي نحتاجوا اننا نديروا نوضعوا وحده في قلب الاخرى، خاصنا يكونوا عندنا بطبيعه الحال الرقم كما قلت لكم مزدوج. غادي نخليو الكويرات ديالنا العجين ترتاح، ونتلاقاو بعد ذلك لتتمه الوصفه. اثناء ما الكويرات ديالنا ديال العجين كترتاح، هنايا وضعت
250 غرام اولا 4 لتر ديال الحليب. غادي نضيف لها بطبيعه الحال، هنايا درت رجعتها لزيرو. غادي نضيفو 30 غرام ديال لا بودغ اللي كنديرو بها الكريمه ديال الحلويات هادي. دونك هنا غادي نوزن 30 غرام. شوفوا معايا علاش غندير 30 غرام، لان حاجتي بها انها تجي عاقده. نزيد واحد شويه باش تكملوا 30. غادي نضيف لها 2 معالق ديال السكر. السكر كيبقى على حساب الرغبه. وكنقوموا هنايا بتذويب داك لا بودغ ديال لا كريم باتيسير هنا حتى كتذوب مزيان. كنحصلوا على سائل، من بعد داكشي كنديروها فوق النار مهيله باش نعقدوا هاد لا كريم ديالنا. كنبقاو كنستمروا في التحريك ديالها فوق عافيه مهيله حتى كتولي عاقده بحال هاد الطريقه هادي. من بعد كنطفيو عليها، غير كدير داك الفقاعات الاولى كنطفيو عليها ونخليوها كتبرد الى حين استعمالها. كويرات العجين ديالنا من بعد ما ارتاحوا تيوليو تيعطيونا الطوع باش نقدروا اننا نمددوهم هنايا على طاوله العمل. كناخذ شويه ديال الزيت كنديرو هنايا، كنسرح مزيان بحال اللي كنخدموا العجينه ديال الرغايف. شفتوا كيفاش كما كترتاح كتعطينا اننا نسرحوها ما كتقطعش وكتجي مزيانه. نمشيو لهاد الوسط حتى هو كنحلوه هكا مزيان كنورقوه. كل ما ورقنا هاد العجين ديالنا كل ما كتجي مزيانه. دابا غادي ناخذوا داك الزبده اللي بحراره المطبخ، غادي نقبض. هانتوما شفتوها كيفاش سهله. وهنايا كتكمن السر ديال انه داك المورقات ديالنا كيجيو دايرين تيشبهوا المورقات اللي كنديروهم بالعجين المورق بطريقه احترافيه. هنايا يديروا زبده، كونوا كرماء مع الزبده لانه النتيجه في التالي كتكون هائله. دونك كنقبطوا حتى هاد البليسات هادو كنديروا فيهم الزبده اكزاكتومون بحال اللي كنا درت معكم المورقات المالحه نفس الطريقه. هنا كذلك باش من بعد كيطيب هادشي كيكون داك الوريقات كيتحلوا اثناء الطهي. وبطبيعه الحال الزبده كتعطي مذاق هائل لاي حاجه درناها فيها. دونك هاد الظرف الاول ها هو دا تاوب. غادي ندوزو للثاني. هنايا نفس الشيء غادي نخدمو بنفس الطريقه. غادي نوضع الزيت هنا وغنسرح هاد الورقه ديالي ولا هاد العجين ديالي حتى هي بنفس الطريقه. غادي نوضع هنا الزبده وغادي نوضع في وسط هاد العجين ديالي، غادي نوضع هنايا هذيك الظرف اللي كنت صوبت في الاول. بطبيعه الحال كما قلت لكم نقول لكم ديروا شويه ديال الزبده هنا عاوتاني التطويب هنا. فوالا الظرف الاول ها هو دا وجد. غادي نستمر بنفس الطريقه نخدم الكويرات الاخرى ونتلاقاو بعد ذلك. كنديروا هنايا شويه ديال الزيت وكنقبطوا كنورقوهم هكذا برفق باش ما كنخرجوش داك الزبده اللي كتكون لداخل. كنحاولوا نحصلوا على مستطيل ونحاولوا اننا نحافظوا على هاد لي زونغل ولا الزوايا يكونوا مزيانين. راه كل ما ارتاحوا هاد المورقات في الثلاجه قبل ما نخدموا بهم كل ما كيكون مزيان وكتكون النتيجه اولا مزيانه والعمل تيكون سهل. دابا غادي نوضعوا كميه ديال لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير لابد انها تكون بارده باش ما كتفسدناش العجين وكتذوبناش داك الزبيده اللي كاينه عندنا لداخل.
دابا غادي ندير هنا هاد حبيبات الشكلاط اللي ما توفرتلوش ماشي مشكل، يمكن له يدير غير الشكلاط مقطع طريفات صغار. ثم هنا غنتنيو نطويو هاد المورقه ديالنا، نبركو عليها غير واحد شويه، وغادي نجيبو هنايا سكين تكون حاده ونقطعو على حساب اللي بغينا. الا بغينا نقطعو على 4 غنديرو هكا، ثم هكا، ما نقطعو على 3 نقطعو على 3، نتوما ديكو لكم الاختيار، ديروا اللي بغيتيو. انا نقطع على 4 فوالا هكذا. نحصلوا على لي بان سويس ديالنا، غادي نديروهم هنا في القلب لا يدخل الفرن. من بعد ما المورقات ديالنا اصبحت جاهزه، غادي ندوزو دابا باش غادي نديرو لها البيض. ومن بعد ذلك غادي ندير لها شويه ديال رقائق اللوز، هذه مرحله اختياريه. غادي ندخلهم للفران مسبق التسخين على درجه حراره 180 حتى يتحمر وجههم ونحس بهم انهم طابوا. نعاود ثاني نتلاقاو بعد ذلك باش نوريهم لكم في طبق التقديم. لي بان سويس ديالنا من بعد ما خرجناهم للفران هانتوما تتشوفوا اللوين ديالهم تيجي رائع وهائل. دابا غادي نخليهم يبردوا وندوز عليهم شويه ديال الناباج ولا شويه ديال لا كونفيتور من الفوق باش نعطيهم شويه ديال اللمعان، ونتلاقى بكم باش نوريهم لكم في طبق التقديم. هذه هي النتيجه النهائيه لوصفه اليوم اللي كانت عباره عن لي بريوش سويس اللي صوبتها لكم بالعجينه ديال الرغايف. كتجي مرقه بشكل هائل وكتجي لذيذه بزاف بزاف. كنتمنى ان اقتراح اليوم يكون عجبكم، كنتمنى ان لا فيديو كانت مفيده وانكم غادي تعتمدوا هذه الطريقه باش تحضروا لي بان سويس ديالكم بدون ما تلجؤوا للمخبزات باش تشريوها. على امل اللقاء بكم في موعد لاحق باذن الله. دمتم في امان الله.